السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخيلوا لو قلت لكم ان في نوع من انواع الخضروات كلنا بنرميه مع ان ليه قيمة غذائية وعلاجية بستخدمه في علاج الكثير من الامراض. الخضار اللي انا هتكلم عليه النهارده هو الفجل. الفجل كلنا بنرمي الاوراق بتاعته مع ان الاوراق موجود فيها قيمة غذائية وعلاجية عالية بكتير جدا اكتر من الموجودة في الجذور، لان في فيتامينات عالية كتير جدا ومضادات اكسدة واحماض عضوية ومضادات للفيروسات وللميكروبات. في قيمة غذائية عالية كتيرة جدا من الفيتامينات والاملاح المعدنية. ازاي استخدم الفجل في علاج الكثير من الامراض؟ اول حاجة هتكلم عنها هو الكحة والتهابات الجهاز التنفسي. بنقدر نستخدم الفجل مع الاوراق بتاعته، بنعمله كعصير وبنخففه بالميه وبنتناول 3 مرات يوميا، فبيشفي تماما الكحه والالتهابات بتاعه الجهاز التنفسي بصوره كبيره جدا لاحتوائه على نسبه عاليه من فيتامين سي، بالاضافه لمضادات الاكسده، ولانه زي ما قلنا مضاد للفيروسات وللميكروبات. كمان ايضا الفجل فيه ميزه تانية ان انا بستخدمه لانه بيحسن جدا من افراز العصاره المعديه وافراز عصاره الصفرة بتاعه الكبد، فبيحسن من عمليه الهضم، ونتيجه احتوائه على نسبه عاليه من الاحماض العضويه والانزيمات الهاضمه، فبيحسن عمليه هضم الطعام والامتصاص بصوره كبيره جدا. بل على العكس، الفجل مفيد جدا للناس اللي عندهم مشاكل في الكبد والكبد الدهني وارتفاع وظائف الكبد. فانا دايما بننصحهم ان يكون الفجل موجود معاهم في حياتهم اليوميه، بان احنا نضيفه على السلطه، الجذور مع الاوراق بركز عليها كذا مره، الاثنين مع بعض بنستخدمه. ولكن في بعض الحالات اللي فيها حصوات المراريه مراحل متقدمه منها، او الناس اللي عندهم مشاكل في الغده الدرقيه، ما بننصحهمش ان هم يكتروا من اكل الفجل، لان زي ما اتفقنا ممكن ما يكونش مناسب ليهم قوي. النقطة الثانية اللي كمان عايزة أكمل عليها بالنسبة لمرضى الكلى، سواء بقى الناس اللي عندهم ربنا يعافي الجميع يا رب الفشل الكلوي، أو اللي عندهم مشاكل في حصوات الكلى وتراكم الأملاح باستمرار، أو اللي عندهم اليوريك أسيد والنقرس العالي، دول مفيد جدا جدا ليهم الفجل الأحمر مع أوراقه، لأنه مدر للبول وبيخلص الكلى من الحصوات والأملاح المتراكمة فيها. كمان في ميزه تانية في الفجل ان هو ممتاز لاحتوائه على مضادات الاكسده العاليه دي، فبيبقى مفيد جدا للقلب وتحسين وظائف القلب والدوره الدمويه عندنا لاحتوائه على مضادات الاكسده. ويمكن اهم مضادات الاكسده فيه طبعا مضادات كبيره قوي زي الانثوسيانين وزي الكيكيوتين، ويمكن معظمنا الكيكيوتين دوت بنستخدمه وبنستهلكه او بنشتريه من الصيدليات كمكمل غذائي. بقوا مركزين عليه جدا الابحاث في الفتره الاخيره للفوائد وللجسم. فالفجل موجود في الكوكيوتين دوت اللي هو مضاد الاكسده الشهير. ايضا استخدم الفجل في علاج مشاكل صحيه تانية كتيره جدا زي مرضى السكري. مرضى السكري الفجل ممتاز ليهم لو دخل في السلطه بصوره يوميه ليهم، لان هيبقى في ميزه انه بيخفض السكر بصوره كبيره قوي. عشان كده مرضى السكر من النوع الثاني اللي بياخدوا ادويه لازم احذرهم ان انت لما تاخد الفجل تراقب نسبه السكر بتاعك، لان ممكن يحصل هبوط شديد. مش معنى كده ان انا ما اخدش الفجل، لا، اني اخد الفجل واوراقه، ولكن اكون حذر مع قرايات السكر بتاعتي عشان ما تنخفضش زياده عن اللزوم. الفجل بنعتبره منشط للجسم ومنشط للرجال بصوره كبيره قوي، لانه بيبقى زيه زي الجينسينج، بل بيتفوق على الجينسينج في بعض الفيتامينات اللي موجوده فيه ومضادات الاكسده، واللي بيتحسن جدا من القدره لدى الرجال. كمان موجود في الفجل اقدر استخدمه للناس اللي عندهم مشاكل في تساقط الشعر، او اللي عندهم تصبغات في البشره، حب الشباب، لان الفجل غني بالمركبات الكبريتيه، فبفضل جدا ان هم يستهلكوه بانتظام. هيحسن جدا من غزاره الشعر ونموه، وكمان هيدي بريق ورونق للشعر وللبشره كمان. فاقدر استهلك الفجل باستمرار في طبق السلطه بتاعتي. ممكن بعض الناس اللي يكون عندهم مشاكل في الالتهابات في المعده او في الجهاز الهضمي ما بنقولهمش ان هم ياخدوه باستمرار، ولكن ياخدوه ما بين فترات متفاوته لغايه ما يتحسن معهم عمليه الهضم او المشاكل اللي عندهم فيها، فيقدروا بعد كده يستهلكوه بانتظام. اعظم ميزه ليه احنا قلنا كمان، طبعا كل دي مميزات عظيمه، بس من ضمن المميزات العظيمه ليه انه مضاد للخلايا السرطانيه
فبيعمل على قتل الخلايا السرطانية ومنع نموها من جديد. عشان كده مرضى السرطان بننصحهم دائما بالمحافظة على تناول الفجل بالأوراق بتاعته، وبنستخدم دايما الناس اللي بتحب تعمل نظام ديتوكس وتنظيف للجسم من السموم بيهتموا قوي بالعصير الأخضر، في حين ان الفجل وأوراقه لازم يدخل معايا في أي نظام ديتوكس. مضادات الأكسدة العالية اللي فيه كتير جدا، والفيتامينات العالية اللي فيه، والمركبات الأخرى الكبريتية ومركبات الأحماض العضوية بتجعله ممتاز جدا لأي حد عايز يعمل تنظيف للجسم من السموم، سواء مريض سرطان أو شخص طبيعي عايز يحافظ على نفسه. فبنصحهم دائما بالمحافظة على تناول الفجل. طيب هل الفجل فيه محاذير ان انا اخده؟ اي حاجة ما ينفعش ان انا اخدها بكميات كبيرة، يعني عمري ما اخد كميات كبيرة جدا منه، لكن لازم اني ادخله في النظام الغذائي. يعني ممكن لو اخدت من 4 ل5 حبات من الفجر مع الاوراق بتاعته يوميا، هي ممتازه جدا ان انا اضيفها لطبق السلطه بتاعتي، طالما دوت ما هوش شخص مريض بالغده الدرقيه، لان مرضى الغده الدرقيه ما بنفضلش ليهم ان هم يتناولوا الفجر بكميات كبيره، او ان ما يكونش عنده مشاكل في الجهاز الهضمي، لان ممكن يضايقه شويه في بعض الاحيان. فبقول له نعالج مشكله الجهاز الهضمي اللي عندك ايه، وبعد كده نبتدي ناخد الفجر، لان الفجر ما ينفعش ان انا اسيبه. الناس اللي عندهم حصوات مراره في مراحل متقدمه ما بنفضلش جدا، لان زي ما قلت ان هو بيزود من افراز العصاره الصفراويه، فما بنفضلش لان عندهم حصوه مراره ومجهز نفسه ان هو هيعمل عمليه، او الشخص اللي هو ناوي يعمل عمليه جراحيه لاي سبب اخر، لان الفجل بينشط الدوره الدمويه بصوره كبيره جدا ومفيد جدا لكرات الدم الحمراء، فما بنفضلش ان يكون يتاخد بكميات كبيره قبل العمليات الجراحيه، لانه ممكن يسبب النزيف مثلا. لكن بصفة عامة أنا بقول إن إجباري يوميا ندخل الفجل في حياتنا اليومية لقيمته الغذائية والعلاجية اللي ذكرناها. وفي النهاية بتمنى لكم دوام الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.